Une unong Arab ulai thu bakari Saudi Arabia kala ailun ya kinong Palestine kat ka ba ki kwa bat kalai Arab ru ban penyo wat ya kari na kabenta jongki lengba usim Fahad bat kumjo ru lengba u President Reagan ubadai u President barim jongkari Amerika. Wat lada ha kito kipor amdan iweru na pedeng kinong yalam jongka Palestine ki bakwa banyo ela ka jongkari. Shu une orang ba ulaong ba kinong Palestine katkum na ki jingtho na ka koran ki dei tang kinong poiwer na ki jaka bapher bapher bat kimdei setia kinong Arab. Wat ka jaka ba kisa kinong Palestine ru kadei ka jaka bahap hapo kari Israel namar kinong Palestine ki dei tang kinong poiwer. Une orang ba ulaong shu ba kinong Israel ki dei ki khun jongu Isak kat ba kinong Arab pat ki dei ki khun jongu Ishmael. Kumta kinong Arab bat kinong Israel ki dei si parakha lengba u Abraham ubadei ukpa jongu Ishmael badu Isak. Kumta kinong Palestine kimdan bentai e banyo e kabha jong kinong Arab ni kinong Israel namar kimdei na usemba jong Abraham. Hakabaye dei bat ka alak samos une orang ba ula kentat ya ka jingkam kinong Palestine ba umahman ukiu shabeneng na kane ka mos alaksa bat ulaong. Kumno umahman ula banwan shakane ka mos ka balate hadian rip hosnem ba umahman ula khlatno. Katkum ka koran ka alaksa kamdei satya bat ka Jerusalem. Henry kadan hajurana ka ban arpu khandai kilometer na kanong ba tef. Une orang ba ulaong susu ba une u Prime Minister jong ka Israel udai uriu kau pun namar ba umnun ban penduk jat ya kinong Palestine ki briu ki ba kersan ya ki lekno bat ulaong ru ba ublei un satim ya uni u Prime Minister Netanyahu ubom lei e ban penduk jat ya ki riu sniu. Une unang Arab u uong ba ka khamla ya u ban khot basa ya ki jiu ban ya kinong Palestine. Ula ben ya kinong Palestine baki de ki riu pen kul markat shabakilet ne hakiri baki shong kisa. ما السعودية ما بقى شيء ما أعطتكم إياه، حتى دولة أسست لكم دولة. الملك فهد يوم ريغان يطلب منه تمويل زوار الكونترا قال له وحدة بوحدة، أبي دولة لفلسطين، قال له أبشر. ووقع الخطاب دولة لفلسطين، وعلم الملك فهد عرفات أنه حصلنا دولة فلسطينية. هرب عرفات ما شافوه إلا بعد 10 سنين من هالكلام هذا. هرب، ما يبي دولة فلسطينية. كلكم ما تبون دولة فلسطينية لأن أساسا ما لكم قضية ولا لكم دولة ولا لكم أرض. هذه أرض إسرائيل بالقرى، وأنتم شتات رومان ملفقين، مغول وتركمان وشركس وأرمن وغجر. ما لكم حق بفلسطين. فلسطين هذه دولة إسرائيلية لبني إسرائيل، وبني إسرائيل لمعلوميتكم بني إسرائيل هذولا عيال إسحاق، وحنا يا العرب عيال إسماعيل. وإسحاق وإسماعيل أخوين، أبوهم إبراهيم عليه السلام. يعني هذولا عيال عمنا. لكن أنتم منين جيتوا؟ أنتم وش دخلكم بالموضوع؟ أنتم يا الشتات، يا الغجر، يا المغول، يا التركمان، يا الشركس، يا الرومان، يا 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 بقايا الشعوب، ايش دخلكم بالموضوع؟ ايش دخلكم بالسالفه؟ ايش دخلكم بيننا؟ هذا بني اسرائيل على ارضهم، ما لكم ارض انتم ولا لكم قضيه يا جماعه، انتم ادوختونا واشغلتونا. والاقصى، الاقصى لمعلوميتكم ما عندكم اقصى، ما في شيء اسمه اقصى، في شيء اسمه القدس. المسجد الاقصى اللي ورد ذكره هو بالجعرانه 29 كيلو على الطائف، وكان المسجدين، المسجد الاقصى والمسجد الادنى. المسجد الأقصى حقكم بناه هشام عام 72 هجري، كيف يسرى محمد له وهو مبني عام 72 للهجرة؟ يعني بعد وفاة محمد ب60 سنة. تضحكون على مين أنتم؟ تضحكون على مين؟ الفلسطيني أنت ما أنت عربي، ولا لك أرض ولا لك قضية. الأرض أرض إسرائيل، والقضية قضية إسرائيل معكم. كان إسحاق شامير ورابين وشارون وجولدا مائير والثاني والله ما ادري شو اسمه، هذول كانوا ابطال تدري ولا لا؟ لكن نتنياهو جبان، لان نتنياهو ما حرككم، ما ادري وش يبي بهالاسلحه مكدسها عنده. يا ادمي يا نتنياهو احرق هالعصابات هذه وهالشتات وهالملفقين وريح نفسك وريح العالم منهم وريحنا احنا منهم. ليش مخليهم؟ ليش فتح لهم الحدود يهاجرون؟ راحوا للاردن سووا ايلول الاسود، وراحوا للكويت انهبوه يوم صدام احتله، انهبوه، يلبسون لبس الجيش العراقي وينهبوه. الخسه والنذاله والحقاره ما يتركونها، هذه تربيتهم وهذا دمهم وهذا عرقهم. ليش ما تريح العالم منهم يا نتنياهو اذا انت رجال وبطل؟ ها؟ الله يلعنكم ويلعن حتى نتنياهو اللي ما خلصنا منكم. لان نتنياهو تارك لكم الحبل على الغارب. والمفروض نتنياهو هو اللي يأدبكم وهو اللي يخلص العالم من شروركم. أنتم شر في أي دولة تحطون فيها يا الفلسطينيين، شر منزل ولا بكم رجل. أنا مستعد أنام عند يهودي ولا أنام عند فلسطيني. أنا مستعد أقلط يهودي في بيتي وأغديه وأوكله وأشربه وأرقده ولا أدخل فلسطيني في بيتي. والسلام عليكم ورحمة الله.